عطر خمرة هو عطر شرقي فاخر للجنسين من بيت العطور الإماراتي لطافة. يجمع هذا العطر بين الدفء الغني للقهوة العربي الأصيلة ولمسة الفانيليا الناعمة والتوابل. معلومات المنتج: النوع Eau de Parfum، Eau de Parfum. الحجم 100 مل، 304 أونصة سائلة. الجنس للجنسين، يناسب الرجال والنساء. سنة الإطلاق 2023. مكونات العطر: يتميز العطر بمزيج فريد من المكونات: النفحات العليا، الزنجبيل، القرفة والهيل، حب الهال. النفحات الوسطى: حلوى البرالين، الفواكه المسكرة والزهور البيضاء. النفحات الأساسية: القهوة العربية، الفانيليا، حبوب التونكا، البنزوين، اللبان الجاوي والمسك. عطر خيالي ينصحكم بتجربته، متواجد في اليمن. محلات العمري، علم من الجمال. زورونا تجدوا ما يسركم، ودمتم في رعاية الله.